درسنا لليوم أيها الأصدقاء مميز لأننا نتخاطب مع أداة الفيجوال بيزك مربوطة ضمن خلايا الإكسل. هذه الأداة هي المربع ذات الإشارة الصح. عندما نضغط على هذا المربع تظهر إشارة الصح، وعندما نعود ونضغط عليه تختفي إشارة الصح. البرمجة الموجودة أن الخلية المجاورة لأداة إشارة الصح تتلون بخلفية حمراء ونص لونه أصفر عندما نختار إشارة الصح. لنرى البرمجة والتنفيذ، ويعرض لدينا رسالة أن يوجد خيار واحد تم تحديده من 4 خيارات. طبعا عندما نحدد 3 خيارات ونطلب التنفيذ يقول تم تحديد 3 خيارات من 4 خيارات. أما الرسالة الخاصة بتحديد الكل هي مميزة أنه تم تحديد جميع الخيارات. فإذا لندرس البرمجة سطر سطر، المتغير الأول والمتغير الثاني، وتبدأ الحلقة تقول كل الأدوات ذات الإشارة الصح هي أداة فيجوال بيزك الموجودة في هذه الورقة. كلها سوف يتم البحث عنها. تقول الأداة الأولى تحدد مسارها، والأداة الأولى تتلون الخلية التي بجوارها بلون أبيض. فإذا في البداية إذا تابعنا الخطوات نلاحظ أنها تمسح كل البيانات، كل الخلايا الموجودة. نلاحظ الآن بدأت إشارة الإف تقول إذا هذه الأداة الأولى، نحن الآن واقفون في الأداة الأولى، كانت تساوي صح، يعني كان محدد لها إشارة الصح، فإذا هذه الأداة كان محدد لها إشارة الصح، تقوم بتلوين النص بلون أصفر والخلفية بلون أحمر، وتتجاوز هذا السطر لأن هذا السطر مكتوب عندما لا يكون مختار. عند الأداة الأولى لا تكون مختارة. فإذا نحن النكست، فإذا سوف تختار ال4 خلايا، ال4 أدوات، وفي النهاية يقول الإف هنا إف جديدة تعالج الرقم الموجود لدينا. إذا كانت أصغر من 4 تقول أنه تم تحديد 2 من 4، 2 من كذا. أما هنا فهي تساوي 4، سوف تظهر لنا رسالة أن الكل تم تحديده وتنتهي البرمجة. إذا أحببنا أن نلغي 2 ونعود ونطلب البرمجة نلاحظ أن الأداة الأولى تبقى، أما الأداة الثانية انتقلت إلى أنها فولس، ونلاحظ أنها لغت التنسيق هنا clear formats، فإذا ألغي التنسيق من نصوص وخلفيات. ونلاحظ أن الآن أيضا الثالثة لغت التنسيق، أما الرابعة فهي تأخذ تنسيق وتظهر لنا رسالة أنه 2 من 4 تم اختياره. برمجة جميلة ومفيدة أننا تخاطبنا مع أدوات فيجوال بيزك ومع خلايا الإكسل ومع VBA application الخاصة بالإكسل. نلتقي في درس جديد غدا إن شاء الله.